السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي تبداو معايا من الصباح حتى العشية ان شاء الله بحول الله. اليوم معنا احسان كتقلب ما تجبد وما تهبش اي حاجة تحطات فوق الطبلة اولا شي حاجة قريبه ضروري خاصها تجبد وتكب وتخسر. هادو هما الوليدات، الله يهديهم والله يحفظهم. مرحبا بكم معايا اليوم. كما شفتوا الفطور هادشي بقى ليا من العرضة ديال البارح. جاو عندي شي ناس عزاز البارح ودرت لهم داكشي اللي قسم الله وداكشي اللي بقى غادي نفطر به ان شاء الله. بطبيعة الحال البنات ما تكبوا حتى شي حاجة، بقاو ديما استغلوا الحاجة قبل ما تخسر. يومين 3 ايام صافي نسالي الحاجة باش ما نلوحهاش في سله المهملات وندي غير الذنوب. المهم البنات بقاو معايا، فطور عادي، كيكة كويس ديالاتي. هنايا البنية مشات للمدرسة، خليكم معايا. هنايا بغيت نشارك معكم هاد الاله، الصراحة ماشي اول مرة نشريها، فايت ليا شريتها باش يلا خرجوا هادي شي عام ونص تقريبا او عامين، هادي عامين تقريبا فاش يلا خرجوا خديتها. الصراحة كتهني. انا شنو طرا ليا ليها؟ خسرات، وماشي انا اللي خسرتها، حيت انا صراحة كنحافظ على المعينات ديالي كيبقاو عندي مده طويلة الحمد لله. ماشي انا اللي خسرتها، جات عندي واحد السيدة عطيتها لها تصايب بها، ما عقلتش شنو كانت غتصايب وهي تصوطي عليا تصوطات. ديتها للمعلم باش تصايب، قال لي 80 درهم. انا صراحة قلت ليه ما بقى ليها والو زعما باش توصل الثمن باش ناخذ جديدة. قلت ليه صافي خليها داكشي ما تصايبوش. مشيت مباشرة كومونديت وحده جديدة. صراحة كتهني البنات، خاص غير حافظي عليها، يعني فاش تتوركي ما توركيش في الجهالة، غير بشوية بالخاطر باش كتبقى عندك مده طويلة. فيها هذه بزاف ديال الموس، عندها هذا ديال 4، هذا كيفرم عرفتي شوية غير الطريقة الاولى صافي كلشي كيتفرم. كنصايب بها كلشي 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 اللي جا على بالك تصايبيه بهذه. كيجيو مع هاد المواس هادو 4، هاد المواس كتخبيهم حتى كيتمحاو الاولين، كتبقاي تبدليهم، راه اصلا ما كيتمحاو على شحال عام ولا عامين، يعني غادي تبقى عندك مده طويلة. غير خاصك تحافظي عليهم وتحيديهم من متناول الاطفال، حيت هادو ماضيين بزاف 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 ماضيين. لحسن الحظ كيجيبوا معاهم هاد الغطايه ديالهم باش حتى انت كتكوني في امان. هادشي باش عجبتني هادي. خديت البلاستيك، كانت عندي في الاول بلاستيك وعاود خديت البلاستيك. علاش؟ حيت الدجاج الصراحة ماشي امن. الدجاج une fois غير طيح ليك ولا شي حاجة غادي تفرشخ الدجاج، يدخل لك كاع البلايص تحت ال potager تحت الكوزينة، ما تعرفيش كاع فين دخل الدجاج. الدجاج الصراحة خطير، حتى البلاستيك كيتهرس ولكن ماشي بحال الدجاج. البلاستيك كاع الا تهرس ما غاديش يتشتت كله واللي خطير. الدجاج صعيب، داكشي علاش ما خديتش الدجاج. و inox حتى هي زوينة، غير انايا كنتدرس من inox صراحة زوين. الماركة ماشي بالضرورة شي هاد الماركة ولا انا كندير لها اشارة، لا نهائيا. غير انا قلت لكم اللي مازال ما خدات تاخذها، خصوصا ورمضان على الابواب ان شاء الله. خذوها راه غتهنيكم البنات. وبالنسبة للغديوه ديالنا غادي ندير غير شي حاجة بسيطة. بغيت نجرب، خديت هادوك العجين ديال البيتزا من عند مالين 5 دراهم. صراحة الحاجة اللي ما جربتيهاش ما كتعرفيهاش. انايا كنت باغا ناخذهم شحال هادي وقالوا لي البنات لا ما تاخديش داكشي. انا غير كنشوف التعاليق كيعيبوا زعما، قالك داكشي ديال 5 دراهم خايب خصوصا المأكولات. قلت كنت دايزه وقلت لي مالا نجربهم. خديت صراحة les sandwichs، خديت عجينه البيتزا، خديت الطوست، طلعوا زوينين غزالين بحالهم بحال ديال les supermarchés. صراحة بحال فرق كاين غير في الثمن فقط. طلعوا زوينين دوك les mini pizzas، نتوما غتشوفوهم فرديين كل واحد ديالو. بالنسبة للحشوه كتبقى اختيارية، هذه حشوه سهلة مهله متواجدة في اي بيت. كتاخدي الفلفل كتقليهم هكا مع شوية الزيت والتوابل ديالهم. كتاخدي البصله حتى هي كتقليها مع شوية الزيت والتوابل، وكتاخدي الحوت جاهز، يعني الحوت معلب، بواطه ديال السردين اللي كنقولوا ليه حنايا، فرماج الا عندك، الزيتون كحل، اي حاجة بغيتيها كديريها من الفوق صافي، وكتدخليهم الفراج الفران، وهو الغدا موجود. You say you love. It's not for me to say you love. Go with the brothers, boo, you know how we do. It's not for me to say. Go with the brothers, boo, you know how we do. Go with the brothers, boo, you know how we do. It's not for me to say you love. It's not for me to say you love. Go with the brothers, boo, you know how we do. It's Go with the brothers, boo, you know how we do. وهذا هو غدانا البنات، ساهل ماهل، غدا ديال الزربه. زربت عليهم اليوم. صراحة البنات اللي كانوا متخوفين من هاد العجين البيتزا غير خذوها البنات، غير تاكدوا بان عاد داخل جديد المحل وصافي. بالنسبة لل goûter هنايا الصراحة ما هزيتش التليفون من الاول، ان شاء الله المرة الجاية غادي نصايب معكم حاجة بحاجة، خطوة بخطوة. دخلوا عندي شي ناس ودرت لهم هاد ال goûter خفيف ظريف. درت الكيكه دخلتها الفران وبديت كنصايب الملوي باش نسالي كلشي دقه واحدة. هادو قريشلات خديتهم الصراحة واجدين غزالين، خديتهم عند واحد السيدة هنايا في المدينة. اللي بغات المعلومات عليها او لا عجبوها وبغاتهم غير تواصل معايا في les commentaires نعطيها ال numéro ديالها. هاد الملوي هذا صراحة كيجيني غزال، ما نشكرش لكم راسي كنشكر راسي، كيجيني غزال فن بشهادة الجميع وبشهاده الناس اللي كلاوه. ان شاء الله غادي نديرو معكم خطوة بخطوة، مازال ان شاء الله جايين اليوم غادي نصايبو معكم خطوة بخطوة. هنايا الكيكه ديالي راه طابت، غادي ما خليتهاش تبرد على خاطرها صراحة حيت كنت زربانه. غادي ندير ليها المعلقة من الجناب، كنتاكد انها ما لصقاش. صراحة هاد ال moule راه déjà قلتها لكم، قلت لكم حتى ال moule راه كيلعب دور مهم في الكيكه، الا ما كانش ال moule زوين وجديد راه ما غاديش تقاد لك الكيكه. كندور هكا المعلقة على الجناب باش كنتاكد انها ما لصقاش، عاد كنقلبها في الطبسيل. صراحة داز ليا ليها الطياب شوية ماشي بزاف، حيت انا نيت اللي خليتها تحمر. كانت واحد المرة ما خليتهاش تحمر وما طابتش ليا من الداخل وهبطات. هاد المرة خليتها تتحمرات مزيان وطابت من الداخل. غندير لها من الفوق غير هاد الياغورت ديال الشوكولاط، حيت ما كانش عندي الوقت انني نصايب لا glaçage لا حتى شي حاجة. خديت ياغورت ديال الشوكولاط غادي نديرو لها من الفوق هكا، غادي نملسها به صافي. وتزيين ما كان عندي لا زنجلان لا كوك لا حتى شي حاجة. اشنو درت؟ خديت واحد الصابليه فرتتها غير بيدي ودرتها ليه من الفوق. حتى واحد ما عرف واش صابلي هذاك. عندي جميع الحلول اي حاجة. صراحة مرة مرة خاصك dépanner راسك باللي عندك، ماشي ما عنديش هادي صافي ما غاديش ندير، اللي عندك dépanner به راسك. صاب ليا هكا فرتتها غير بيدي، غتشوفوها هنايا، ودرتها من الفوق باش ما تجيش هكاك كحلة simple ما فيها والو. وصراحة كتجي بنينه هذه الكيكه اللي déjà درت معاكم باليوغورت، راه كتجي بنينه البنات ومفشفشه. اليوغورت ضروري اعتمدوه في الكيك ديالكم غادي يعجبكم. بالنسبة للملوي ديالي هو بدا كيخمر، غادي نبدا نقادو دابا. بالنسبة للملوى البنات، بالنسبة للعجين فيه كديري زلافه ديال الدقيق الابيض وزلافه ديال الدقيق الاصفر الفينو اولا ديال القمح. كديري ضروري، كندير انا شوية ديال الخميره ديال العجين على حسب البرد، وقت البرد كندير خميره ديال العجين، ووقت الصهد ما كنديرهاش، كنكتفي غير بخميره الحلويات ديك الحمراء. درت شوية د الخميره د العجين، عجنت كلشي، شوية د السكر سنيده باش كتجي العجينة محمرة، وشوية د الملحة. كنعجن كلشي مزيان، العجينة عادية بحال ديال الخبز، غير هي كتبغي تدلك شوية، كندلكها شوية وكنخليها تخمر واحد شوية ترتاح واحد شوية. بين ما صايبت المسائل الاخرى، غسلت الماعن، المهم جمعت الدار، كنرجع ليها كنبدا نشكلها كويرات متوسطه على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما. كنشكلها كويرات وكنحطها وكنبدا مباشرة كنبدا ندير الملوي ديالي. صراحة الملوي الطريقة خاصو الشوفان، خاصك تشوفيه ان شاء الله في القريب العاجل. غادي البنات اللي مهتمين غادي ندير الطريقة. من نهار درت هاد الطريقة ولا كيصدق ليا، حيت صراحة ما كانش كيصدق ليا، والاغلبيه دابا كنسمع هكا كيقول لك ما كيصدقش ليا الملوي، ما كيصدقش ليا المسمن. الصراحة كلشي من الطريقة، وحتى العجين، حتى العجين ما كنتيش عارفه كيفاش تعجنيه. هادو هما الملويات ديالي، صراحة كيجيو زوينين ومفشفين ورطبين رطبين رطبين، ما تشبعيش منهم، واخا يجلسوا عندك في الفريغو حتى شهر. صراحة انا كنزيد منه، كنكثر منه باش كنخليه عندي في الفريغو مرة مرة، وقت ما بغيتو وقت ما تشهيتو كنجبد وحيده كنسخنها، كتجي بحال يلاه طابت. وهنا كنقول لكم السلام عليكم البنات، الفيديو تسالى، هذه هي النهاية ديالو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويعجبكم الشهيوات اللي درت. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. ما تبخلوش عليا البنات ب les likes و les commentaires الى عجبكم الفيديو. السلام عليكم، خليتكم على خير.